السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة بقى هنعمل مع بعض كحك العيد بطريقة جميلة ولذيذة. جربوه هتلاقوه جميل جدا. مش هتشتروه من بره تاني. خليكم معايا وهنشوف مع بعض هنعمل ايه. شايفين الكحك عامل ازاي؟ مخدش مني ثواني. طبعا انتوا عارفين ان كل حاجة السنة دي غالية، واحنا لازم طبعا نقتصد. فهم انا عملت النهارده 2 كيلو اهو. ما شاء الله حاجه جميله جدا، ما السلام خدتش مني عليكم وقت. ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. النهاردة بقى هنعمل كحك العيد. دايب كده وجميل ومقرمش. هتجربوه معايا، مش هتعملوا غيره تاني. مقادير بسيطة وسهلة ومفيش اي مشكلة. اي حد مبتدئ مش عنده خبرة هيجربه، مش هيعمل 2 كيلو دقيق متعدد الاغراض. بينفع في كل حاجة. معانا زبدة طبعا على كل كيلو، المفروض نص 500 جرام. بس انتوا كل ما عاوزاه يبقى دايب زيادة ويبقى جميل كده ومقرمش في البق، تزودي 100 جرام عليه كمان. عاوزاه دايب، هو هيبقى دايب، بس عاوزاه اكتر هيبقى اكتر. ماشي. معانا هنا ذرة ملح، وهنا بودرة لبن بودرة 3 معالق على كل كيلو. وهنا طبعا معانا حاجة اسمها المحلب. دي هي بتعملي منها شويه صغيره كده قد معلقه كبيره. المحلب دوت بيتباع عند العطار. بتحطيه مع شويه دقيق وتطحنيه بعد ما تحمصيه على البوتاجاز. طبعا معلقتين سمسم دول يعني حسب اختياري. وهنا طبعا على كل كيلو 3 معالق سكر بودره. وطبعا بيكنج باودر على كل كيلو معلقه بس. وان شاء الله هنبدأ مع بعض، وهتشوفوا حاجات جميلة جدا وسهلة، مش هتكلفكم كتير وهيتعمل بسرعة. وعندك بقى طبعا هنتابع مع بعض. خليكم معايا وهنشوف الدنيا فيها ايه. كوكو. طبعا ده بقيت اللبن البودرة وصل الحمد لله. كوكي. كوكي طبعا عاوزة تطلع تعمل معايا اي حاجة، تساعدني من الصبح. انا تقولي اعمل معاكي اعمل معاكي. انا طبعا شايلاكي من التقيلة يا كوكي. كوكو. تعالي هنا. تعالي هنا عشان اصحابي يشوفوكي. تعالي يا كوكي. تعالي هنا يا كوكو. ماشي. هنا طبعا البيكنج باودر. طبعا هو المفروض معلقتين يعني. نجيب معلقة من جوه كمان ونكمل. هتعملي معايا؟ يلا بينا. كوكي. كوكي قاعدة طبعا جنبي بتعمل معايا. احنا هنا حطينا المحلب اهو اللي احنا جبناه من عند العطار وطحناه مكانه، اللي هو لو عندك ريحة الكحك ماشي تحطيها، ما عندكيش تجيبي المحلب ده. كوباية اللبن دي احنا جايبينها احتياطي، لو لقينا العجينة بعد ما عملناها تشقق كده في ايدينا نحط معلقتين. حلوة ومظبوطة خلاص. ماشي. خليكم معايا وهنشوف كل حاجة. شيل بقى الزبدة كده نحطها على الدقيق.
ابتدى الدقيق مع المكونات خلاص يبقى مرمل كده وابتدى يدخل في بعضه، لان الزبدة طبعا ما بتحتاجش مية، هي اصلا زبدة طرية، فبعد كده هيربط مع بعض وهيبقى كويس. احنا خلاص خلصنا اهو العجينة. طبعا المرحلة دي بتاعت العجن دي الأخيرة دي يعني ما صورتهاش، معلش، لأن أنا زودت العجينة كوباية سمنة كمان، وشلتها في طبق يعني، وقعدت أعمل فيها بإيديا لعند ما ظبطت، لأن تقريبا كانوا 2 كيلو كتير على المكنة. المهم بقى جبنا العجينة. طبعا لو هتعملوها بملبن، يبقى الملبن عندكم بتجيبوا قطعة الملبن، بتسيحوها بمعلقة سمنة وتضربوها وتظبطوها، تعملوها كده على ايديكم زي ما انا عاملة كده، وتمسكوا العجينة وتروحوا جايين حاطينها فيها زي ما انتم شايفين كده ملبن، وبعدين تنقشوها بالمنقاش او تعملوها بالحاجة اللي هي بتعمل المنظر ده. اهو انا حاطة جنب اهو الصواني، خلصت. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك يا كريم، اللهم بارك يا رب. عاملة 2 كيلو طبعا، وعاملاهم بالمنقاش ومظبطاهم. بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة يعني. محشيين كلهم بالملبن اهو، طلع من الفرن. الكعكة طلع اهو من الفرن، بسم الله ما شاء الله، جميل ودايب وبيدوب كده في البق، وحاجة جميلة. كل سنة وانتم طيبين، مع ألف سلامة.